أتكلم في دقيقتين عن مسألة. نعم. استأذنكم إخوان، بس دقيقتين نتكلم عن قضية الفيلم هذا. كثر في الآونة الأخيرة، السنوات الأخيرة، ما يسمى بالتمثيلية. أولا، التمثيل في حد ذاته كله كذب ولا يجوز، حتى ولو سموه تمثيليات إسلامية، فالإسلام بريء من هذه التمثيليات، لأن التمثيل كذب والإسلام بريء من الكذب. هذه ناحية. ومن أراد التوسع فليقرأ كتاب الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله تعالى في حكم التمثيل. ثانيا، تمثيل شخصية الصحابة بأن يأتي بعض الفاجرين والفاجرات فيمثلون الصحابة والصحابيات، فهذا أمر في غاية الخطورة. ثالثا، في تلك التمثيليات من القصص الكاذبة المختلقة التي لا أصل لها ما الله به عليم، لم يعني يتحققوا من الروايات، وحتى لو تحققوا فإن إلقاءها بهذه الطريقة إلقاء بدعي ولا يصح. رابعا، أنه بدعة في الدين. التمثيليات الإسلامية بدعة في الدين وليست من وسائل الدعوة المشروعة، إذ أن وسائل الدعوة توقيفية. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، ومن عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فهذا كذب ودجل وسفه، ناهيك عن أن الممثلين لا خير فيهم. طيب، عندنا شبهتان أختصرهما. الشبهة الأولى، قال بعضهم: كيف وقد أقرها بعض علماء المسلمين؟ أقول: لم يقرها إلا أصحاب الفتاوى التي أشرت إليها أثناء المحاضرة، التي لا تتفق مع دين الله عز وجل. أما العلماء المحققون فإنه لم يقرها واحد منهم أبدا، وهؤلاء العلماء فاتصلوا بهم. أما العلماء الذين يهرفون بما لا يعرفون وأدعياء العلم، فليس كل خلاف جاء معتبرا إلا خلاف له معنى من النظر. يقول محمد بن سيرين رحمه الله: إن هذا العلم دين، فاعرفوا عمن تأخذون دينكم. الشبهة الثانية، قد يقول قائل: طيب، نحن كيف نوصل الإسلام إلى بلاد أوروبا وأمريكا وبلاد الكفر بغير هذه التمثيليات؟ هم لن يسمعوا قال الله وقال رسوله. يا أخي الكريم، الذين دخلوا في دين الله أفواجا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أسلموا بماذا؟ بالتمثيليات أو بالقرآن والسنة؟ والذين دخلوا في دين الله أفواجا بالقرآن والسنة والفتوحات الإسلامية، هل دخلوا بالتمثيليات؟ بلاد فارس بأكملها والروم في أقل من ربع قرن وصل الإسلام إلى المحيط الأطلسي غربا وإلى تخوم الصين شرقا، فهل استخدم المسلمون احتاجوا إلى هذه الوسائل من أجل إقناع الكفار؟ إذن هذه شبهة باطلة ولا صحيحة؟ باطلة جملة وتفصيلا. فاحذروا وانصحوا إخواننا ولا سيما أخواتنا النساء وبناتنا من الإصغاء إلى هذه التمثيليات الهابطة، فكل التمثيليات هابطة بلا استثناء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. وانقلوا عني هذا الكلام إلى من شئتم نتقرب به إلى الله عز وجل.